مساء الخير البنات. اليوم راح نعتو لكم شويه على المكياج، واش عندنا، واش يقدر يفيدنا في لو جور، في النورمال، في يومك العادي ولا في العراس اللي تحب لا سامبليسيتي. دونك نبداو اولا واش تقدري ديري في لا سيمين كوم نيتواياج دو بو. دونك عندنا دو كريم، عندنا كلين اند كلير، هذا ينحي لك الحب، هذا مليح شاك جور ديريه، هذا مليح شاك جور ديريه. وهذا قوي ثاني ينحي الحب ديريه شاك سمان. دونك هذا شاك جور وهذا شاك سمان. دونك هذو تاع الوجه باه ديري بيهم ان نيتواياج دو بو. فيما يخص كي تخلصي لو نيتواياج دو بو باغ اكزومبل ديري غاماج ولا لازمك دي كريم هيدراتونت. عندك باغ اكزومبل ديكزيرين ولا غليسيرين. دونك ديكزيرين، غليسيرين ولا ديكزيرين. ديكزيريل هذا ديريه قبل ما ديري فون دو تان ولا ديريه في لو جور صباح وعشيه، سورتو في الشتاء. مي في الصيف ايفيتي لي كريم هيدراتونت في برا باسكو هما لي كيحلشوا. فيما يخص لي فون دو تان اللي نديروهم في الشتاء، ديريهم في الشتاء يعني وصيف. عندك هذه بورجوا فيها 3 زيفي اونتي ساغن وتنحي لك القشره ومليحه ميم طون، تغطي لك الوجه وترده لك. وعندك هذا لا كريم اونتي سولير استعملها بزاف. عندي هذه وعندي كريم بيبي هي رخيصه ماشي غاليه بزاف بصح مليحه. وعندك هذه فينوس ديريها ليديك ورجليك الا كان عاده لابو تاعك سونسيبل وتكحلي بزاف، سورتو العرايس اللي كان يخرجوا يقضيو في الصيف ولا يديروا فينوس ليديهم ورجليهم. دونك هذه لا بروميير كريم للناس اللي تحب دير البودر فون دو تان بودر. انا ما نحبهاش، ما نحبش نديرها باسكو لابو تاعي ساش. كي نديرها يبان وجهي مقشر. كي نخلصوا من لا كريم او ثاني حاجه نديروا اولا كريم هيدراتونت اللي وجهها يتقشر، نزيدوا فوقو فون دو تان اللي وجهها ما يتقشرش في الصيف. سي با لا بين ندير لا كريم هيدراتونت هذه للشتا برك. دونك الحاجه الثانيه الناس اللي تحب فاغا بوبيير، ها هي كي دير فاغا بوبيير. الناس اللي ما تحب لا سامبليسيتي، ها هي كي دير بلي كريون اللي ترسم حواجبها. عندك هذا المارون سيفورا ولا هذا لا مارك نيتيليزيها حتى هي مليحه بزاف للحواجب. دونك وفوق العين انا نشتي نطراسي جوست برك ندير باغ اكزومبل عادي فلورمار اي تراس يساعدك راه هو كي مليح. فلورمار سيفورا اي واحد طراسي بالبلو فير لي كولور كامل راه ما كي عندي يا فرونشي هذا موف، عندي موف وعندي مارون. عندي المارون هذا نديرهم. واللي تحب هاك تطراسي ولا عندك هذو لي فاغا بوبيير. دونك كي نخلصوا من الفاغا بوبيير نديرو. وعندك الفاغا بوبيير اللي يحبوا الناس السمر سورتو ولا ماشي شرط السمر، البوي الثاني اللي يحبوا حاجه مات، هذه هايله بيج ومارون هايله. الناس اللي تحب تخرج في الصيف ودير حاجه سامبل يعني صيف ولا شتاء، هادو هما لي كولور دارجين. دونك كي نخلصوا من العين وفيها فاغا بوبيير وفيها لي تراس الناس اللي تحب لي تراس، وعندك فيها الريسيل. انا ندير نورمال ريسيل عادي سامبل خلاص بصح مليح. الشيته تاعو مليحه تطلع هاد لافار طلع بزاف شوافر. وكحل اللي تحب تكحل اللي ما تحبش تكحل انا هذا ثاني نستعملوه ك الينار. ندير به الالينار نديرو هكا ونطراسي به الفوق ماشي شرط تكحلي به. ثاني اللي ما يسيح لهاش ولا ديروكم الينار. كي نخلصوا عندك لي فاغا بوبيير باردون لي فاراجو عندي بزاف يعني كل وحده واش تشتي لي كولور اللي تحبهم. عندي هذه لا مارك كيس بوتي ماشي شرط تشري مارك ولا بصح المهم حاجه اللي توالمك وما تدلكش.
عندي هاد لي كولور، هادو هما اللي عندي. دونك كي نخلصوا الناس اللي تحب، عندي هذو لي غوج، عندي مارون، عندي غرونا، عندي غوز، عندي هذا مات، عندي مارون، عندي هذه لا كولور كروفات، هذه غوز كلير، هذه تو ديبون كل خطره كيفاه نحب. يعني جينيرالمون نشتي نيتيليزي هذ لي كولور سامبل، هذو نخليهم لي فات ولا العياد ولا سيتيرا. وهذو لي بريون د لافغ اللي تحب تيتيليزي لي بريون د لافغ، هذا ستان فيكساتور نستعملو بزاف للعراس، هايل كي ديريه ما يتمحاش، ستان فيكساتور. دونك كي نخلصوا منا اللي عندها وتحب دير لي فارني، نستعمل انا تو تيب دي فارني. عندي ايسيما، هذو نستعملهم فرانش مانيكور، ندير بهم فرانش مانيكور ماشي شرط. وعندي ايسيما نحب هذ لي كولور